السلام عليكم خوتي العزاز، تحياتي لكم، مرحبا بكم في مدينة مكناس. اليوم غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي الناس برانيين كيدخلوا كيبقاو يكليكيتيو على الشوارع، على المدينة ديالنا مدينة مكناس. كيقول لك مدينة محفره ومظلامه وكيتاسفوا. الاخوان، كما كتشوفوا المدينة ديالنا راه كتصلح. كنشكروا على الناس اللي كيسهروا على هذا اصلاح. المدينة ديالنا الحمد لله غادية فيما يرضي الله. داك الشيء غير نقطة نقطه، ان شاء الله غتحمل بالواد. كما كتشوفوا انا نصور لكم الشارع وتشوفوا يعني الاصلاحات. راه جوج شركات وغاديين تبارك الله وعاطين الدرك، فهمتي؟ يعني كما قلنا رئيس الجماعة السي عباس المغاري، 3 شهور ان شاء الله والشارع تاع الحزام الطويل غيكون جاهز بالاناره، بال feux rouges، داكشي زين ان شاء الله. وشوية بشويه، راه ما يمكنناش نعسو ونفيقوا وغادي نلقاو المدينة مصلوحه. يعني راه ضروري نتاع شوية ديال، راك عارف، الا بغيتي تصبغ غير دارك راه خصك تفكر ليها وزيد وزيد. المهم ما نبقاوش نهضروا بزاف. كنبغي نشكر هذوك الناس اللي كيكتبوا ديك الكومونتيرات نتاع الحاسين وداك الشيء. حنا راه ما كنتسناو حتى شي واحد وما باغيين حتى شي حاجة من شي واحد. حنا كتجينا غير على المدينة ديالنا، هذا هو اللي كاين. باش يبقى يهضر بنادم بزاف، لا هو كذا لا هو كذا. الحمد لله راه بدرانا كنخدموا بكتافنا، ما كنرضاو حتى شي واحد وما كنوقفوا على حتى شي واحد الا لله سبحانه الله. هو هذا هو اللي كاين. كنهضر على المدينة ديالي كيفاش غادا والاصلاح ديالها. هذا الشيء ما كانش بشحال هادي. وبالنسبة للناس اللي كتقول لك الطوبيس ما الطوبيس، راه ماشي انا اللي غادي نجي ندير لك الطوبيس. ولد العائله، الا عندك شي شكاية سير كتبها، فهمتيني؟ والطوبيس ولا شي شركات اخرين نبقاو نهضروا عليهم بزاف، ما عندنا علاش. حنا كنهضر على الموضوع ديال المدينة نتاع مدينة مكناس الاخوان، هذا هو اللي كاين. والطوبيسات ان شاء الله راه في الطريق، الناس تصبر شوية وراه داروا فيكم خير باش تبقاو تمشاو على رجليكم، هذا هو اللي كاين. وما تبقاوش تخرجوا في الشمس. ما الطوبيس دابا يديروه ان شاء الله، يلا سالاو العقدة نتاع ديك الشركة اللي كانت، ودابا ان شاء الله غيدخلوا في هاد السيمانة ولا، فهمتي؟ يعني غيدخلوا الطوبيس. وتحياتي للناس اللي كتجيها غير على المدينة ديالها، واي مكناسي واي مكناسيه، وهذوك اللي كيكتبوا كومونتيرات وكيمكن يدير compte فيه جوج نتاع المتابعين ويبقى يعاير به، هذاك هو سركم النيت. المهم نتوما راه معايا، حنا ما كنطيحوش معاكم لهذاك الشيء باش نبقاو نتعايروا معاكم، لحقاش ماشي ما مربينش حنا على المعيار ولا على لوك لوك، ما عندنا ما نديرو بداك الشيء، فاهمين اخوتي؟ وتحياتي لكم، مكناس راه غادي زوين. تحياتي لكم، وديما كنبغي نقولها لكم، تحياتي للناس الجماعه، تحية للسي عباس المغاري والطاقم واي واحد زوين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتي العزاز، تحياتي لكم. كما كتشوفوا خوتي، هذا شارع الحزام الطويل، راه كيتم الاصلاح ديالو خوتي، وتبارك الله راه غادي زعما كاينه في واحد الوقت وجيز اللي غادي راه كيتصلح، راه عاطينو زعما كاينه الدرك جوج شركات كما كنقولوا، كما قال السي عباس المغاري. الناس زعما كاينه غير تصبر شويه، ماشي غير تفيق وتنعس وتفيق تلقى مكناس مصلح. الحمد لله على هاد الاصلاحات، الحمد لله الناس راه غاديين، راه خدامين. هانتوما كما كتشوفوا، دابا هذا الحزام الطويل، شارع الحزام الطويل، وان شاء الله عاوتاني من موراه شارع عبد الكريم الخطابي، وراه غاديين. هادو هما المستجدات. انا الاخوان ان شاء الله مكناس غيولي زين زين الخوت، الشوارع وكل شيء الاخوان. الشباب وهذا السلاويه اللي كنا كنخنفوا ما يتصلحوا، داكشي غيولي زين زين وعاطي نظره للعين. واخا تنساليو هذا وعاد نكملو نهضرو. نعم اخويا العزيز، كيضربوا الثمن الله يحسن العوان. وهنا الشارع ديالنا غادي يكمل ونعاودو نقلبو الكاميرا ونهضرو شوية.